يلا اخذ تعليق من اللاعبين بشكل سريع. ابو كريشه. لاعوب. لاعوب؟ ايه. زين. ها. لاعب وانا كنت متابعه، يعني قبل كان بالنادي. لازم يلتزم بالاكل. متابعيه، بس بوقت اللي اجى نادي الزوراء وضعه. يلتزم شنو؟ يلتزم بالاكل لازم. شنو ياكل هواي لو ما ياكل اصلا؟ شنو يلتزم بالاكل؟ هو يعرف هسه. يابا هو يعرف، التزم بالاكل احمد.